اسمع القراوي، اسمع القراوي شنو قال على الموظفين. اش اختا بيناتهم هاد الايامات الدراري. نعطيك واحد الحاجه، ماشي مع هو، ماشي هو اول واحد طلع عليا وكذا. انا كيجيني شي واحد اللي كيكون طبيب، تيكونوا الرجال دابا راجل جالس ما كيجبدك ماشي حاجه، وانت كتنقص عليه، كيجيني بحال شي زعما كيلقى شي زلال باغي، فهمتيني؟ باغي شي واحد باغي شي حوايج صحه، وانت ما كتعرفوش، ما كتهضر عليه، ما كتعرفو، ما سوق بعيد. القلاوي ذاك الحمق وتيصحاب كرو فيلسوف. راه كاين الفرق بين الحمق والفيلسوف. راه الحماق بوحدو، انت حمق. انت طلعت واحد الفيديو معلوم باش نهضر معاه هو، انت حمق اصبي ماشي فيلسوف. الا ما كيفهمك حتى واحد، ما كتقول خص بنادم يفهمني، ادخل la chaîne ديالك اصاحبي. راه شحال فايتك انايا؟ 400 مليون فيلي فايتك راشد. وديك راه غير. واش داك 400 مليون كلها ما كتحملهاش، ولا كلها كرهتيها، ولا كلها حمقى؟ راه انت حمق القلاوي. على ما كتسمعك حتى واحد، راه كتسمعك راسك انت راه عميق وكتقول شي حاجة عميقه، راه ما كتقول حتى قلوه القلاوي. وكاع اللي تيقول انا تندير وتنقول، انا عمرك سمعتيني قلت شي واحد انا.